نبلش ال game. 1 2 3 go. بدي حامضة. okay، لا هيدي بدها حامضة. خلص مش الحال، اخ مش الحال. بدي دراق. حط. يلا يا هبي، فتش فتش بايدك. إيه. okay، بدي جزرة. علي فتش، برافو برافو يوسف. يلا it's okay. فليفلة حطها يا علي. يلا stop stop. يلا بندورة، برافو جميل. stop. banana stop، اخذها جميل. بصلة wait، بصلة علي stop، اخذها علي. يلا orange orange. okay مروان مش الحال، اخذها stop. خيارة، راس بطاطا علي. يلا حطه يا علي. اخر شغلة، شغلتين. لا هيدي اخذينا قبل. خوخ يوسف، it's okay مش الحال. يلا شيلوا على عيونكم، كل واحد يعد بصدل كم قطعة فواكه او خضرة معه. اسمعوا أربعة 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 ستة ثلاثة. علي ربح هيدا التحدي. بولا. نحن قلنا انه اللي بيربح التحدي من الصبيان او البنات بيتحدوا بعض لنشوف مين حيربح ال$10، يا فادية يا علي. التحدي على $10 هو مين بيوقف على اجر وحدة وبيضاين اطول وقت، هو اللي بيربح ال$10. يا ترى مين، فادية او علي؟ خسر علي، خسر علي. فادية ربحت التحدي، سقفوا لفادية. وانت كمان يا علي ربحت معنا. okay، وهيدي ال$10 من نصيبها لفادية، سقفوا لفادية. وكل يوم عنا تحدي مع الصبيان والبنات، انطرونا بتحدي جديد و$10 جديدة من Small but Mighty. صيفية معنا أحلى.